السلام عليكم les amis، كي داير؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيناكم فيديو جديد ان شاء الله مع الطيوطا هذه برادو ال VX. هاد السيارة للبيع، الموديل 2008، فيها 12 د الخيل، ضريبة 6000 درهم. بالنسبة للوريقات كلشي خالص. صحاب ال sport، الجبال والرمال، حديده ناضيه، اللهم بارك وزيد في ذلك. السيارة داويه على راسها. بالنسبة لل carrosserie مليح، الروايد نبدلهم، اربعة د الروايد جدادين. بالنسبة لل carrosserie ديالها مليح بصح، يعني الصالون ديالها كذلك. ثاني عاود الموتور ثاني عاود ما كيفي ما شي حاجه، الموتور جديد. انا غادي نوريكم في الفيديو وعطيونا الراي ديالكم في التعليق. المهم اللي بغى يتواصل مع السيد مولانا، غادي لكم النمرة، هذيك الساعة تواصلوا معاه direct. بالنسبة للاخوان، كما كتلاحظوا معايا، pare-chocs عندها الحديد، غير هاد ال pare-chocs هذا مولاها شاريه ب 10000 درهم. بالنسبة لهاد الجرار هذا، جرار كهربائي هذا، يقدر يجبد لك السياره، واخا تكون هذه واقفة يقدر يجبد لك السيارة كامله، يعني قوي بزاف. كما كتلاحظوا معايا الامور مضبوطه، عندها هاد الليط هذا القدام، فهمتيني، الامور كاملة ناضيه. كما كتشوفوا الاخوان، ثاني عاود الصالون كذلك، الصالون طوموبيل عامره، فهمتي، يعني كراسة بالضوء وزجاج électrique بربعه، السطح panoramé، يعني الامور كاملة مغيزه. الصالون ديالها نقي، بانطايه فيها لداخل. المهم انا نصور لكم كل شيء المسائل، واللي عجبته السيارة يتواصل مع مولا direct. يلا الله يسخر الامور. المهم غادي نشوفوا الموتور ثاني عاود كذلك. يلا تابعوا الفيديو. I've been waiting for a while for you to take me out of time. Overthinking about my life, trying way too hard, and now I'm out of time. I say just leave it, sleep on it. Maybe it will get better, but I'm in too deep in my brain. I walk around avoiding it, knowing it won't get better until I get out of my brain. Come, take me out of time. Come, take me out of time. I lie awake in my bed for hours every night, picturing the sky, playing back the days I had, making a movie in my head. So much to edit out. I say just leave it, sleep on it. Maybe it will get better, but I'm in too deep in my brain. I walk around avoiding it. بالنسبة للروايد، الروايد باقي جدادين، نبدلها اربعة د الروايد. ال pare-chocs القدام حتى هو مبدل، يعني د الحديد. ندوزو للموتور ثاني عاود كذلك. Knowing it won't get better until I get out of my brain. Come, take me out of time. I've been waiting for a while, for a while, for a while. Come, take me out of time. Waiting for a while, for a while. Come, take me out of time. I've been waiting for a while, for a while, for a while. Come. بالنسبة للموتور، الموتور ناضي، سمع الدقة ديال ال démarrage. المهم كما كتلاحظوا معايا الاخوان، دابا نحيد له لا جوج ونزول له حتى الغلاقه ديال الموتور ونشوفوه واش كيصوت او لا لا، ولا كيبخر. لاحظوا معايا. المهم الطوموبيل راه باقي نقية، الموتور باقي جديد، ما فيه حتى شي حاجة، الموتور ناضي، carrosserie مجبد، ما فيه حتى شي عيب، حتى شي حاجة ما فيها. المهم السيد غير كيخرج بها غير من سميتو كيمشي. يمشي للبحر، يدير بها sport ويطلع للجبال، فهمتي؟ هادشي اللي كاين. المهم كما كتلاحظوا معايا الطوموبيل راها سخونه، رجعت عندي حتى للكراج عاد بدينا كنصوروا فيها. الطوموبيل راها سخونه هكاك، يعني حس ال fumage ما كاينش مره، ممنوع. Take me out of time, far away. هاد الفينترو د الريح هذا كي على حساب الرمله، معدل هنايا على حساب الرمله، على حساب الصحراء. بالنسبه للاخوان، المهم اللي بغى يتواصل مع السيد مولاها يتواصل معاه direct. يلا المهم تهلاو والسلام عليكم.